يسعد اوقاتكم. فيديو اليوم لفيديو عروض، بس العروض كتير قوية بالنسبة للأسعار رح أعرضها، ففيكن تعتبروا انه بسرعة بإذن الله البضاعة رح تنباع، ما بضلوا موجودين، ما أطول انه ما أتوقع انه يطولوا أسبوع. القطعة اللي بتعجبكن فيكن تلقطوا لها الشاشة وتبعتوا لي إياها على الواتساب، بس طلعوا على التاريخ، يكون مثلا منشور فيديو منذ يومين، منذ 3 أيام مثلا، أو منذ أسبوع، ابعتوا لي. أكتر من هيك لا، بيكونوا منباعين. هلا أنا رح صورهم، وفي قطع فيها أعذار، رح صور إيش أعذارها مشان اللي بدها شحن فورا تبعت لي، اشحني لي وتحول لي المصاري. اللي بدها تيجي على المحل تيجي تشوفه وتعرف إيش هو، ما تيجي مشوار بعيد. تمام، خلينا نبلش بحكي بالتفاصيل ونحن مبلشين. هلا عنا هذا الفستان، تمام، اللون زيتي، القياس 38، مثل هي تلزيق هون، هي تلزيقة بسيط نحن بنلزقها هون. الأعذار، شوفي هي نقب صغير هون، هيك فيه شوية جعلكة، فيه هي هون هيك، هي إذا قصيناها ما بضل شي فيه، فيه من هون هيك، شوفي الجعلكة هون. بس كمان في شغلة، يعني سعر الجديد من هذا الفستان 5500. اطلبي مني جديد اللون اللي بدك اياه، المقاس اللي بدك اياه، 5500. انا عم ببيعك اياه بيع على عزره ب1000 ليرة. شو قد سعر هاد؟ 1000 ليرة، قياسه 38. إذا حضرتك كنتي شحن وأخدتي هاد الفستان، وصل لعندك وما عجبك، اتصلتي علي قلتي لي ريهام رجعي لي إياه، ما برجع لك إياه. ليش؟ أنا صورته وما بنصحك تاخدي شحن، قطعة ملبوسة ما بنصحك تاخديها شحن، إلا إذا أنت بتعرفي حالك رح يزبط عليك وما رح تبدليه أو ترجعيه، فخديه. بدك تتصلي علي بعدين لا تتصلي، لأنه أنا موضحة كل شي. شوفي خيطان مثلا هون مبينة قطعة ملبوسة عم ببيعها بأقل من ربع حقها. هلا رح يجي معنا بالعروض، رح يجي معنا قطع أنظف، رح فرجيكم إياهم. هذا الفستان، هذا الفستان قياسه 52، تمام، هذا قياسه 52. هذا مقصر الفستان، الزبونة كأني مشقوق معه، تمام، فما حبيت رجعه مشقوق، قصرته، وهو كمان كان ضيق وسيع عليها فمصغرته من هون. فيكي أنا بنصح، يعني دائما بنصح، شوفوا القياسات الكبيرة أو أي حدا، أنا من الناس اللي عندي وسوسة ما بحب اشتري النت، قطعة ملبوسة تعي قيسيها وشوفيها، رخيصة حقها 1500 برا بالسوق، عندك حقه 5، بجوز تاخدي ب1500 وتكبي، لا تاخدي إذا مانك واثقة من القياس واثقة من حالك لا تاخدي، مشان ما تكبي مصراتك على الفاضي. اللي هون باسطنبول بتقدري تيجي وتقيسه، تعي قيسي وشوفي، وإذا ناسبك بتاخدي. بالنسبة للعروض سعره من الأخير، يعني تقولي لي هيك فيه هيك فيه أعطيني إياه ب1300، لا، 1500. هذا الفستان مظلوم، هذا الفستان على اللبس والله العظيم مو لأني بياعة، شوفوا هذا ما حكيت بجننه، ما بحكي أنا عن شي بجنن إلا إذا قطعة حلوة. هذا الفستان إذا الجسم حلو في طوله مثل ما بيقولوا معنق بجنن، كثير حلو وما فيه أعذار، لا شقوق ولا شي. طلعوا نظافة، نظيف، فستان نظيف ما خالي من الأعذار. بدك تاخديه شحن؟ ايه خديه، 1500 ليرة حقه، قياسه 40. في هذا اللون منه وفي هذا اللون. إذا أخذتيه وطلع فيه عذر أنا ماني ذاكرته بترجعي لي إياه، لأنه أنا ما ذكرت لك العذر. شوفي هاد هون هيك طلعان بس بدها تدخيل، هون عند القياس هيك، يعني فساتين ملبوسة، بس على فكرة هدول ما يعتبروا ملبوسين كتير، بس هو الساتان ما كتير عملي للأجار. عنا هذا الفستان 42 قياسه، ليزر حراري، هذا عذره الوحيد هون. شوفوا هذا الشيء، شايفين؟ على فكرة هذا ملبوس مرة وحدة، لكل حدا بيقلنا بتأجروا الفستان مليون أجار وعادي تحملوا هي شغلتكم، عم ببيعهم بسبب الأعذار هي. طبعا نحن وقت اللي رجعنا لها للزبونة ما فحصنا، كان عنا زباين شلنا تأمينها رجعنا لها. فرجيني هون هيك بس بده كبس بمكوى، بتحطي فوق منها بشكيرة والمكوى مشان يلزق. له شاحط من وراء، قياسه 42. هذا في منه ألوان، شوفوا في هاد هيك بيجي رش خرز، في 48. خليني أجيب لكم إياه. ها عم بصور لكم كأنه انتو معي بالمحل، كأنه انتو عم بتشوفوا على الواقع. بفحص لكم اياه نتفة نتفة. شوفي كتير مرتب. هذا قياسه 48. بيجي سحاب، شوفي عند السحاب هون، يعني هذا برا تحت 3500. إذا لقيتيه ب 3500 جديد بيكون البياع رحماني جدا. تمام. ايش في عنا كمان؟ عنا هذا ب1000، قياس 52. كمان هاد ما فيه عزر ونظيف، هاد ولا عزر فيه، قياسه 52. حلو على اللبس كمان هيك، إذا ستاتي مرة مثلا ست مقدرة بيزبط عليها ست مقدرة. هذا مصورت لكم اياه انا الكحلي ب1000 ليرة، في منه 40، 42. هدول شوفوا، هاد هيك، هاد هيك له فتحة. هدول ما ببينوا الا على اللبس، ب1500 ليرة. ايش قياس هاد؟ هذا قياسه 44 مشان تعرفي. هاد قياسه 38 40، خليني اتاكد لكم. اوه والله 46، بس مو مفتوح الظهر، ما بين علي. بيجي من هون شفاف هيك، فتحته جاية بالنص، ترى هون الفتحة. هدول ب1500 ليرة. شوفي إذا ما شفتيهم منيح، بدك لسه تصوير أحسن من هيك، فوتي على القناة الواتس الأب اللي هلا عملتها جديدة أنا، كمان كلياتهم رح يرجعوا تصوروا قطعة قطعة. هذا الفستان في منه 40، في منه 44. فرجيني، ما فيه شقوق بس مبين ملبوس. تمام، 2500 ليرة، ما فيه شقوق أبدا أبدا. شوفوا هذا الذهبي كمان أنا عرضته 2500 ليرة. هدول 2500. إيش في عندي كمان شي ب2500؟ في عندي هذا الموديل هيك سمكة ب2500 الفتحة. كمان هذا ما فيه أعذار، اللي فيه أعذار طلع لكم إياه هون لحالي. في عنا هذا الريشي كمان 2500. شوفوا هاد 2500. هلا هاي الشغلة كثير بعيدة، بس معلش بدي ارجع اعيدها مرة كمان. بدك تيجي لعندي مكان بعيد وبدك تعرفي ايش الموجود وايش مو موجود. كثير صعب اني اقدر اصوره يا جماعة. انا عندي 3 اولاد وعندي شغل، ما بلحق. احيانا مخي بيتعب، بيوقف عن الشغل طاول، صدق الله بوقف عن التفكير وعن اي شيء، بس ببرك وبتسطح، يعني ما بقدر اكثر من هيك. تقولوا لي حتى شغيلة عندي، تمام؟ فكتير صعب اني ابعث لك ايش الموجود. معلش جاية انا بالفاتح، اعتبريها طلعة شمة هوا وعدي علي وتعي شوفي انت مديت على الواقع. ممكن يكون انت بدك هاد، تمام، تسأليني عليه اقول لك على الواتس ما موجود، وما تجي انت، بس ممكن لو جاية تاخدي هاد. يعني اذا اسمتك لك اسمي عندي رح تجي. ايه على الواتساب لحدا يبعث لي بعتينا شو في عندك موديلات مع الاسعار. تابعيني هون على اليوتيوب بتشوفي ايش في عندي موديلات وايش في عندي اسعار. تابعيني على قناة الواتساب، تابعيني على التيك توك. بس انه ايش في وايش ما في، هاي الشغلة العلم عند رب العالمين. يعني جوز انت تسأليني اليوم ما تجي لعندي بعد اسبوع اجاوبك عليه موجود، تجي بعد اسبوع ما يكون موجود. تمام؟ بدكن تفصيل من هدول 5500، ما بيجي معه شيء، الفستان ما بيجي معه كاب. هذا قياسه 36، 2500 ملبوس ما فيه اعذار. الفساتين هدول اللي هون 5500، ما بيجي معه شيء. اذا بدك تنورة نفاشة زيادة 500، بدك كاب ملون من لونه بيزيد 1500 ليرة اذا جديد، اذا ملبوس اقل. هلا في ناس بيقولوا لي الكاب لازم مع الفستان، الكاب بس بيجي مع البدلة البيضة، الفستان ما كله عم تلبس معه كاب. هدول الفساتين كتير حلوات وشغالات، بنشتغلهم نحن تفصيل. بس رح احكي لكم شغلة، هذا القماش عنا بيخلص، بنجيب تواب منه خلص. بتوصينا نحن مثلا بنتفق على قياس، على موديل الصدر، على الشحط، شو بدك اياه ساتان لا ليزر هيك. بعدين نحن بنبعث لك هاد، بنقول لك بنبعث لك عدة خيارات، اختاري اللي انت الدانتيل اللي بدك اياه لنساوي لك اياه. بدك فتحة، بدك هون فتحة، بدك نشيل هاي نحط هاي، ما في مشكلة. هذا التفصيل اللي نحن بنشتغله. تمام. موديلات من النت ما بنشتغل، موديلاتنا. مثلا عندك هاد عجبك، انت عجبك هذا الدانتيل بس بدك غير حركة صدر، بدك غير قياس، بدك غير لون، ايش يكون بدك بيصير. اذا اجار تفصيل اول لبسه بيجي 3500 القياس واللي بدك اياه انت. اذا ملبوس بيجي اقل، يعني هلا هذا 44 اجار 1500 ليرة، عرفتي؟ لانه موجود عندي بالمحل. هون هذا السيخ هون عامل عليه عرض اجار 1500. هلا اللي صورت لكم اياه هون بيع مشان تعرفوا لحد هون، بعد هون بضاعة بتكون محجوزة. هدول رح نحطهم هون مشان الزباين بيجوا فورا يشوفوا البضاعة اللي عليها عروض، فورا يشوفوها ينقوا بيناتهم. تمام. عم بنتظركم ان شاء الله بالمحل، حطوا لي تعليقات حلوة واستنوني كل اسبوع ان شاء الله. مبدئيا 3 فيديوهات، فيديو للبدلات البيض مشان العروس تعرف ايش في دائما بدلات بيض، فيديو لبدلات الخطبة، وفيديو لفساتين السهرة. وبشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله تكونوا بألف خير.